ما نزعفش منك خويا الياس، خسارة عليك، وش بيه؟ The Gentleman، مرحبا بك حبيبي. واش سيفو لا les hommes نتايا؟ واش بيك يا جدك هشام؟ واش بيك؟ اصبر اصبر، الخطة اصبر. المهم دينجا فيها اليوم division 1 باذن الله، ان شاء الله. ما شكيش بصح التكتيكة معليش، خليها سنة شو هادي، فيها خير فيها خير. دوك اذا ما نجحتلناش نبدلو باش ما تتلفليش خاوتي، باش من دوك هذيك انا هكذا الزهايمر، ما نقدرش نوالف. كل ما نوالف تكتيكه تقول لي تكتيكه واحدة اخرى، سما ما نقدرش نحكم ال rythme تاعي نقعد نربح. صالح ما قنعتنيش يا خو من قبيل، بصح نزيد لك فرصة كي تجي تقوشي مليك، ها نزيد لك فرصه. malgré مبابي راه حاب يلعب مبابي، فمعليش. الحمد لله. من اي ولاية انت؟ الجزائر. عبالو جوارد محلول خاطي، الله يضحكون هذوك يلعب معاهم زعما المرة الاولى يقولوا يا شو ال gardien الخرده تيرو من بعيد. ايه انت ما تعرفش جوارد حبيبي. يا انزاغي اضرب يا ربي. راني حاسس بيك والله، راني حاسس بيك هدايا والله، راني حاسس بيك. وكان كيتي والله ما نلومو. هذه هي صحاي صحاي، روح يا دوكو دينك، تروح وين تروح يا ودي وين؟ يا ما دخلتش على يا دوكو، علاش؟ تطويرات النينجا، كعب سلاح في النينجا، هذوك يدخل سلاح في النينجا. هاولي مبابي، كيليان مبابي حوس عليها باذن الله خو، باذن الله. هذوك يدخل نيمار خاوتي، يدخل نيمار يماركي coup franc ويجي رايح فيها ولا ما فيهاش؟ نيمار، يا سلام على نيمار. اوي يا منين جبدها؟ يا رونالدو بدماغه في البارة. آي! hors-jeu hors-jeu hors-jeu، ما تقلقوش، اش كنت تعيطوا علاه تعيط؟ هيا خاوتي صبروا 3 دقائق، هيا ال joueurs تاعي ما تخدلونيش. نخدلوكش ما كاش مشكل. Oui خو سيد درتها سي خلاص c'est bon خلاص، ما كانش مشكل، ما كان حتى مشكل. واسمو لعبت ال long ball ولا ال quick؟ مليح تعاونك وشوف انت. OK long ball خيف، long ball خيف خويا حسين، خيف هادي ما نعرفهاش، خير ولا خيف؟ غادي تربح. سما نور الدين، سما انت لوبيت ال question تاعك، فاهم؟ قلت لك اذا long ball ولا ال quick، انت خيف long ball خيف. 1 2 3. دوك هذايا راهو في ال division 3، راك تشوف هذايا راهو في ال division 3. سما انا دوكا راني شيكور، انا دوكا راني شيكور. سبحان الله، كل ما نسيي تكتيكه جديدة يجيني طاعون. هم بداو. هاي لا يا جوهرت يا شيكو كبير، اسمح لي يا اخو يا جدك مستر شحنون هدايا، ما نقدرش même pas ندير passe بلا ما يقيسوا les joueurs تاوعو، ما نقدرش. شفت شفت مستر شحنون، مستر شحنون. يمدوا له البالون، يمدوا له في البالون مستر شحنون. شوف مستر شحنون، شوف يعرق على البيت، يعرق عليه. شوف مستر شحنون، شوف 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 با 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 با. مستر شحنون، نعم انه مستر شحنون. يا يمة يمك يا صلاح ماركينو. باصات جوز مهبول مع مستر شحنون. ها مستر شحنون. انت مهبول جوز له انت مهبول جوز له ديك face à face، انت مهبول يقطعك. مستر شحنون هذا يطولو حبيبي، بلا ما يعبص خو، بلا ما يروحو يجيبها direct. لا بالتكتيك تساعدك انت. l'équipe صعيبة نور الدين يحصل في l'équipe. داير هنايا واسمو باب الرحبة، باب الرحبة الوسط كاع ما كاش. مستر شحنون ها dégager، ما تقدرش dégager حبيبي. شاف شانكو ولا عنده راسو فيه واسمو، راسو ولا قدع، راسو ولا تاع بسيط هذاك تاع سبونج بوب ولا قدع. تا مهبول dégager. يا يما يا يما يا مستر شحنون، يا يما يا يما انا مستر شحنون يديفونديولو. بابا ديما جازتش. ها صح كونامي صح. صفى الله ربي نكسر لك راسك انت. هاي ريكوفراتي. اروح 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 اروح. وش انت؟ ها انت تشحن؟ لا لا ما تشحنش، لما نطلق راسك كفر. نهبل، لقد سوف اهبله مع مستر شحنون هذا. حنهبل. ها انه بويول ايضا. نعم رحبوا معنا مع مستر شحنون، عنده كل شيء الا عقله، ما عندوش عقل. ما كانش كفر ولا ربي. plus zéro، زاد لنا plus zéro، هكا زاد لنا plus zéro، plus zéro. نعم يا مستر شحنون، مستر شحنون يزيد له plus zéro حبيبي. وانا يا رابح مقبله ب 4-3، 6 نقاطي زاد لي، 6 نقاطي. رعفت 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 يا جدك باش نلحق البارة تاعو نرعف. مستر شحنون نعم 30 نقطة، نعم 30 نقطة. لقد تقبك كرة القدم، لقد علمك كيف تلعب. 30 نقطة oui، وكي تربح خويا ب score نعطيلك 25 نقطة. تسلي انايا يعيطولي سكريبت بول، تسلي كنافة كونامي. ندير واش نحب يا خو. كيف راك مطورو gardien ساهل. ومن بعد مور الماتش هذا نوري لكم خاوتي. يا درا تشكيله قوة، الله يبارك خويا نور الدين، ربي يكثر من مثالك ان شاء الله. هاي division 3 خاوتي. يا دوك نشوفو شحال، نشوفو التكتيكه تاعو. 1 2 3. فيرا واش خويا فيرا واش لاباس؟ وشنو مقبله؟ ما وشنو ما شبعتش تزيد دوكا؟ هاي خلاص ما كاش مشكل. دير الاول كادري لداخل دير. ما فهمناش الله. بدينا خاسرين direct. شحنون يجيه بالون يعاود يولي له بالون. كونامي واش بيك جواد؟ واش بيك حبيبي؟ واش بيك؟ ها هذا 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 خاوتي، هذا شاحن لي بيت هذا يعني. فاهم؟ شاحن les buts، ماشي شاحن les joueurs، هذا شاحن les buts. تيري وصفق، هذا direct، passe وحده. تلعب بيه يكون معك سكريبت، يكون معك الشعر. شفت الشعر؟ هو الشعر هو اللي يكون معايا، هو الشعر هذاك هو يكون باش يكون معايا السكريبت تاعي، خاطر راني في division 1 واني نحب نحق ال top 1 بالسكريبت تاعي. انا ليا فايده لكم نتوما باش ما تروحش يا شحنون يا شحنون، ما تروحش تشحن دراهمك في باطل، تعطيك الشعر كونامي تحشيها لك، راك فاهم؟ كاين gardien مليح وباطل رخيص. ها هو هادي الاولى 13 وال deuxième 11 وال troisième 8.